يه يا ماما. صحتين. قلبك. صحتين، من الأردن على لبنان، شو استحينا من دوسلدورف. يعطيك الف عافيه. عن جد. تعبت من السكوبات. حتى بالطيارة على الاكل. شامي خبرنا هلا soon Joy Awards. ان شاء الله مترشحين لثلاث او اربع جوائز مثل كل سنه. كتر خير الله، كانت سنة مثمرة لإلي. عملت عمل كثير مهم انا والنجم تامر حسني، كسر الدنيا عربيا. عندي اغنية الدكتور غنية عن التعريف، كتر خير الله. وعملت كثير اعمال، بتهون وكيفو، كثير كثير من الاعمال، فترشح الغالبية منهم على Joy Awards، وانا كثير مبسوط، وان شاء الله يا رب نربح، واذا ما ربحنا بشرفنا نحضر هنيك وننبسط وعملكم hi من هنيك، ورني قلبكم. Man of the Year. و Man of the Year. من شوي خلصنا تصوير اخر حلقة ل The Voice Kids، وطلعنا Man of the Year بالمجلة العالمية GQ. مش عارف عن اي نجاح ولا عن اي نجاح احكي. كتر خير الله، الحمد لله رب العالمين. شكرا للجمهور يلي عم بيامن، ويشهد الله شغل ليل نهار نحن وكل ال team ليكنا على الطيارة بدنا نقدم لكم احسن ما عنا. وقلت لكم صح في break، بس صدقوني اللي جاي بعده كثير حلو. ساووا فيني، بحبكم كثير. ميرسي ندى. انا موسخ ثيابي، ما بدي يطلعوا، ها فضحيني كمان هدول طلعوا. هلا شو؟ المطبات، المطبات وقع.